Donner, c'est donner. Reprendre, c'est voler. السي أخنوش, vous êtes un voleur. Vous êtes un voleur. سرقتي الارامل اللي كانوا كياخذوا 11000 ريال، 21000 ريال، سرقتي لهم 11000 ريال في الشهر. وسرقتي الارامل اللي كانوا كياخذوا 14000 ريال، 4000 ريال في الشهر. وزدتي لهذوك اللي كانوا كياخذوا 7000 ريال، 3000 ريال، وحيدتي واحد العدد، لان ذاك المؤشر ديالك، ذاك المؤشر الشيطاني اللي درتي، اللي شرا تليفون كتحيد ليه، اللي شرا بشكل كتحيد ليه. اللي انت مالك السي اخنوش؟ انت ما كتعرفش شنو هي 11000 ريال، لان انت تقدر 11000 ريال تعطيها غير لشي واحد الا كان شي واحد الا كان كيحضر لك الطوموبيل تقدر تعطيه 11000 ريال. هذوك الناس راه 11000 ريال تيعيشوا بها شهر. اسمح لي، vous avez tort.